الحمادات اللي مكسرين الدنيا. برنامج مكسر الدنيا. عم جرب اتواضع ما عم بقدر. غريب. اخر لايف جبنا امه للعيد. لا والله عادي. خلص بقى عن عرض عادي. انا اسف بدي اعتذر منكم خيي، ما كان قصدي، انه عم جرب كون على طبيعتي بنفس الوقت ما جرب ما اجيب العيد، بس طبيعتي هي عيد. عيد طبيعتي هي عيد. عيد طبيعتي هي عيد. حاببنا هالفترة شكلك، انه ليه ما بدي احبكم، يقبرني ربكم، قلت لكم مكسرين الدنيا. شو ما بعمل بتكسروا الدنيا، طلعت انا مش موهوب، طلعتوا انتوا بس هيك جمهور خطير. خلاص ما تزعل، انا موهوب. هو ما تزعل. موهوب خي، موهوب، انا موهوب منيح بقطع. عادي. ايه يمكن اذا بشد حيلي شوي شو ممكن يصير؟ لا ما بصير. لا شعبي وكذا. هي واخبار وحركات مالك فيه دول. مش عم بفوت اسمع غنيتي. يلا سمعنا. اشتقنا لك، انا كثير اشتقت لكم. لو مو مكسرين الدنيا ما بتحبنا، لا صراحة كسروا الدنيا بحبكم. بلا بحبهم خلص خي، بلاش اقور، بحبكم بكل الاحوال، بتعرفوا انتوا ما بدي هذا السؤال. عبود اذا سجلت بتبرم لي الكرسي بغني اغنيتك. ايه ليه اوقاتك صايرة غلط؟ ما انا لانه حياتي بدك كتير لصيمة الشامي، بعمرك انا حسانه، بعمرك. بس اذا بفوت هلا على يوتيوب نزل غنية بحط شوية اوتوتيون وبزتلي شي 10 مليون جوجل ادز، بصير بجيب ارقام الشامي سهلة، بكلفني 10,000 دولار. شو هيك؟ شفت؟ بجيب 100 مليون، انا كبت 30,000 دولار، بجيب 100 مليون فيك، بصير مثل الشام. اسهل شي بالحياة، بدها كتير يعني. فكر بلش اعملها انا. تصير فنان؟ انا فاهم. هي وقفت عليك، عمل فنان وخلصنا. طعم مصري كل كشري، ده انا والله بتشرف. ماني مصدق لتخلص الحرب وتروق شوي الاوضاع واطلع على مصر نعمل لكم حفلة تكسر الدنيا. عامل غنية تشبه الاغاني المصرية شوي. يا ناسيني. خل مش حغني. شفت شي مرة قلبي على قلبك وبلاي مرة دق. شفت شي مرة طلبت القرب مني وقلت لك لا. يقبرني جمال القطة اللي طالبة القرب وبس. جربت قرب من قلبك مرة ولقيته فورا حس. ما بقدر لا. ما انا عم بشتغلوا مشانهم، اذا غنيت لهم هلا ولا على يوتيوب شو الفرق؟ ما هن كرمالهم. شوف صار لي فترة عم بشتغل اغاني كرمالكم مش كرمالي. كنت تحترموا هالحالة. المفروض انه انا عم بشتغل اغاني كرمالكم مش كرمالي، بتشدوا حيلكم عليهم. انا بدي اشتغل اغاني كرمالي دايما دموع، حزان حزان. شو اسم امك؟ هاي شو عم بجيب ست الامهات؟ لا يا حبيب شو يعني اذا ضايع بين 14,000 ما بلقطك؟ ما عصبت عليهم كتير؟ لا جيبوا بشرفك. تعال هون، تعال سلم. تعال يلعن امك. هاتوا ولا حباب يقبرني قلبك انا. سلم خلص تتعب سلم قلن هاي عض. اذا انت زلمه بتعض يلا عض. ماله زلمه؟ انت زلمه مالك زلمه من خدي.
انت زلمه مالك زلمه. لحظه بس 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 سبا عم خبر عامل لك سبا. خلص بقى خلص تسلم. يا سلام. ليك قد ايه عضني. ليك ولا انت هيك صاير. هاي بيقولوا عم عنف الحيوانات. عم عنف لك حيوانك الخاص. فعلا حيوان. شو نظرة البراءة؟ ايه حيوان. انت زلمة حيوان. أبطاي عامل عنتور ملوخية. ايه عنتور اكلناه وصلنا الشهر ونص. والله طيب كان لحمه مالح. لا عنتور عايش احسن مني ومنكم. عم بقرقط بزر. بس ولا كلب منه كلب اليان. ليش مسباك؟ هيك بتجي شكلها كلاب الموزعين. سبوا مقلب. كلاب لموزعين. كلاب الموزعين. كلاب لموزعين هيك بيجي شكله. يا ازعر انت يا ازعر. ضب لسانك. ضبه لسانك. ضبه. يا الله يا زي ما ابرق. يا ابرق انت بريء. انت بريء. عض. يلا عض. ورجينا انك تعض. باي. لا يا ورون انا ما قصدي والله. انا قصدي كلاب الموزعين. شو سر مش نفسها. عمودين زي طبعا. لا يا خيي هذيك الموزعين كلاب. انا عمول كلاب الموزعين. انا صرت عم خاف من الخبر العاجل. خبر عاجل الشامي يقول كذا في اللايف تبع بكون قطفوا الكبايه من راس الماعون. يا جماعه انا ما بعرف انه انا بكون عم حكي 15,000 انسان بس بعتبرهم عائلتي ورفقاتي. بس انه بكون انا وحياة الميمة عم بحكي بعفويه. ما قصدي هذا الخبر العاجل طلعونا منه. انا بس بدي اعمل خبر عاجل بخبركم على اكس. خبر عاجل. حموده هتيجي مصر. اكيد هاجي مصر. شو مكتوب على طاقيتك؟ حب وحنان. حب وحنان. هلا رح تجي على عمان ان شاء الله يا رب. يا اخي وحشني يا حموده. يقبرني ربك. حبيبي يا وليدو. شو صار بالساعة مع الحمادات؟ لا ما هي دخيلة على الحمادات. بعطينا الأعداء بيناتنا قاعدة. الحمادة لما قيس تقول بدها ياني وبعدين تختار داليا. عن شلون بس. لا بس بحبها كتير. صوتها قد الكون. صوتها قد الدنيا. لما تعقد. عملنا حفلة بالجزائر. بتشرف. حفلة بالجزائر بإذن الله. بس تنتهي الحرب وتهدى الأوضاع شوي. طالع على تونس. طالع على الجزائر. عندي شي بليبيا وبالمغرب إن شاء الله. جهزوا حالكم. المغرب ومصر طبعا. استراليا إن شاء الله. أوروبا. هولندا. ألمانيا. سويد. سويسرا. دخلك كانوا عم يحكوا بسويسرا. شو كمان عندنا حفلات؟ ذكرني. مغرب. اوكي. شو كمان؟ في طول اوروبا. ايه عنا كتير. حبيبي يا بهاء برني ربك.
شو شعورك وانت اصغر مدرب صوت بالتاريخ؟ مبسوط كتير، كتر خير الله، الحمد لله على نعمة النجاح. أول سنة كان عنا نجاح مختلف، تاني سنة كان عنا جينيس، ثالث سنة كسرنا رقم قياسي جديد مع مليار استماع. صرنا 4 سنين ترند 1 بالعالم العربي وبالشرق الأوسط. وكل اللي بيهمني هو انه انتوا تكونوا مبسوطين، لأنه قلت لكم 100 مرة انه كل هي اشياء شرفية بيتشرف فيها الإنسان، بس بالنهاية كل أهمية هذا الشيء هو انتوا. بلا ما تكونوا انتم مبسوطين وعم تسمعوا موسيقى حلوة. ليه مو مبسوط كتير كتير؟ لابس كتير، لانه انا دراما كوين، ما بيعجبني العجب. ثواني شوي. اوكي، راح يكون في غنية جديدة للشامي، راح يكون في ألبوم للشامي من كل الأنواع وكل الألوان، لأنه أنا بهي المرحلة بيهمني للاستمرارية التنوع أكتر من فكرة يعني تركيزي بالمرحلة الجاية هو، لأنه حكيتها باللايفات الماضية إنه بس تنجح غنية قد ما نحن عنا السوق عنده نقص بالثقة بنفسه، بصيروا كلياتهم بيعملوا نفس نوع الغنية. يعني ضرب القطقفتي فالسوق كله قطقفتي خلص. فوين بيكون الخطورة والذكاء بنفس الوقت والحنكة؟ هو انك ضلك مستمر بأنماط جديدة ولا ما فقعد القطقفتي، مش مشكلة. المهم انه انت عم تتطور وتغير وعم تقدم للجمهور شيء فيه احترام لإلهم، مش انه تجاري. يا جماعة صلنا 3 سنين لما فقعت يا ليلى يا العين لهلا نحن عم نسمع نفس الشيء. ابوس ايديكم وقفوا. Can you speak Kurdish؟ ايه شوي. فرجينا شعرك، ماني مزبطة. عيدي زيارتك لكردستان، تشرف. كنا عم جهز غنية كردية بالمناسبة من فترة، بعرف قديش حتزبط. بعدني عم جرب غني بالكردي. ما عندك مشكلة حدا يمشي بنمطك؟ لا، حتى لو كان عندي مشكلة شو حيأثر؟ كل عمر الطيخ هيك بيفقع شي الكل بقلده، مش حتصير على ايامي يعني، مش حيتغير هالشي على ايامي، هي سر الحياة يعني. بالنهاية انا مبسوط بمحبة العالم اللي استمرت. الغنية بتروح وبتجي. مثل المادة، وهي وقود للاستمرار، بس هي مش سر تبع الاستمرار. سر الاستمرار هو الشخص وعلاقته بجمهوره، هي أهم شي بالحياة. أوصف حماداتك بكلمة. بزعران، شكلجية، بدهم مشكلة من الله يعلقونا مع العالم. اشتقنا لك وانا اشتقت لكم كثير، برني ربكم. للموت لك يقبرني ربكم. شو هاي البلد؟ خلاص هلا نشوف. كتير متفائل الفترة الجاية، كتير متفائل. جدا. يلا فايت على الاستوديو اشتغل
وبركي اليوم سمعكم شي. بحبكم كتير وبرني ربكم، ميرسي على دعمكم. لولاكم ما بتصير ولا ربع هي الضجة. بحبكم كتير، تضلكم بألف خير. وجهدكم مفاجآت كتير حلوة، والله محضر لكم اشياء حلوة. باي.